بسم الله الرحمن الرحيم. اجتباه ربه فجعله من الصالحين. ما شاء الله. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. وما هو إلا ذكر للعالمين. ما شاء الله. يا شيخ اللهم زد مزد يا شيخ. وما هو إلا ذكر للعالمين.
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد وما لقد خلقنا الإنسان في كبد بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد ما شاء الله يا شيخ. لقد خلقنا الإنسان في كبد لقد خلقنا الإنسان في كبد بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد ما شاء الله يا شيخ. ما شاء الله. لقد خلقنا الإنسان في كبد صدق الله العظيم ما شاء الله. ما شاء الله. مختصر और जामे. ما شاء الله.